السلام عليكم. اجي نكملوا مع سورة البقرة من الآية 59 حتى الآية 61. ربي هنا تيقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا. ربي تيهضر هنا على بني إسرائيل، قال لهم دخلوا البيت المقدس، وغادي تقصيو تما، تلقاو القص، يعني فكلوا منها حيث شئتم، فين ما مشيتو في بيت المقدس غادي تلقاو الماكلة زوينة. كلوا حيث شئتم رغدا، رغدا زعما بحال قلتي كاع ديك الماكلة راه طيبة وزوينة، كلشي موجود لكم من النعم اللي نعم عليهم الله. وقال لهم منين دخلوا الباب دخلوا سجاد، دخلوا خاضعين الله، دخلوا راكعين، وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم، وطلبوا الله يحط عليكم الخطايا ديالكم، طلبوا المغفرة من الله باش يحيد عليكم الخطايا ديالكم، وغادي نغفر لكم الا نتوما طلبتوا الله غادي نغفر لكم. وسنزيد المحسنين، حتى دوك المحسنين منكم اللي زعما داروا حاجة اكثر غادي نزيدوهم حنا كاع من الجزاء، قال لهم الله. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. وكاين شي وحدين فيهم من دوك الظالمين، دوك اللي ظالمين راسهم، هذوك مشاو بدلوا كاع داكشي اللي تقال لهم انهم يديروه. مثلا دخلوا على بالظهر ديالهم، عوض ما يدخلوا راكعين دخلوا بالظهر ديالهم. فاش زعما على قبل يطلبوا الله المغفرة ويحط عليهم الخطايا ديالهم بقاو تيستهزئوا، المهم داروا شي حوايج لا علاقة. فأنزلنا على الذين ظلموا، وينزل عليهم الله العذاب رجزا من السماء بما كانوا يفسقون، بهذاك الفسوق ديالهم وذاك العصيان ديالهم، ما بغاوش يتبعوا الهضرة. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر. عاوتاني هو ينعم عليهم، عاوتاني الله انه هما كانوا تايهين في البلاد، كانوا تايهين وهو يضرهم العطش، ما كاينش الماء، هما يطلبوا سيدنا موسى باش زعما يشوف كيفاش الله ينعم عليهم بالماء ولا كيفاش. هو يطلب سيدنا موسى، طلب الله وهو يقول ليه ربي، قال ليه يعني ضرب بالعصا ديالك الحجر اللي كان تما، وهو ينفجر منهم 12 عين، كل عين تتخرج منها الماء زوين وداكشي. وحيت هما كانوا 12 قبيلة، هذوك بني اسرائيل ديك الوقت كانوا 12 قبيلة، وهي تخرج 12 عين، هو يوريهم سيدنا موسى كل قبيلة ها العين ديالها، ها منين غيشربوا باش ما يدابزوش، باش ما تنوضش الحرب بيناتهم. فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل اناس مشربهم. وراوهم دابا كاع كل واحد فين يشرب، كلوا واشربوا من رزق الله. هو ربي تيقول لهم كلوا واشربوا من نعم عتني نعم عليكم الله، ولا تعثوا في الارض مفسدين، وما تمشوش عتني تبقاو تتفسدوا في الارض. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا. قالوا عتني، جاو عتني عند سيدنا موسى وما قالوا ليه لن نصبر على طعام واحد، حيت هما كانوا تياكلوا المن اللي هو قلنا هو واحد الشراب اللي هو حلو بحال العسل زوين، وكانوا تياكلوا داك السلوى اللي هو داير بحال واحد النوع ديال الطير بنين وزوين، وها هو الماء حتى هو اللي خرج لهم من العين، يعني مبرعين، وكان داكشي تيجي حتى لعندهم. ومع ذلك بحال قلتي ملوه هما من هاد نفس هاد الماكلة وهم يسميوها. قال له سيدنا موسى راه ما نصبروش على نفس هذا الطعام هذا ديما شي ولا نبداو ناكلو. راح فادعوا لنا، هما يقولوا ليه فادعوا لنا ربك، وحتى بالطريقة باش كيدعيو فيها واحد النوع ديال النفاخه بحال ماشي هو ربهم. قالوا ليه دعي لنا الرب ديالك باش يخرج لنا مما تنبت الارض. يا الله واش انت هاد البساله هادي بحال هكا، بحال بديتي تقول البساله. المهم ايوا فادعوا لنا ربك، قالوا ليه فادعوا لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قالوا ليه ادعي لنا الرب ديالك باش يخرج لنا من الارض من بقلها. بقلها بحال قلتي الخضروات والنبات اللي كي ممكن تقصيه بحال البقوله مثلا، عندنا حنايا تنقولوا البقوله، وحتى الخضر كاع داكشي اللي ممكن تيخرج من الارض ممكن تقصيه. وقثائها. قثائها واحد النوع ديال الخيار، واحد النوع داير بحال الخيار ولكن هو طويل طويل على الخيار. وفومها، فوم بحال قلتي القمح والحبوب، وعدس العدس والبصله، هادشي هو اللي بغاو هما. ويقول لهم ويستغرب لهم سيدنا موسى ويقول لهم، قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. ثم انتم بغيتو تبدلوا داكشي اللي هو ادنى، يعني كاين العدس والبصله، داكشي كاين عندكم هنايا زعما بشي حوايج اللي ربي جابها لكم، جابها حتى لعندكم، الماء هو والمن هو والسلوى هو. جاتو غريبه. هو يقول لهم فين هي؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. ويقول لهم يلا واهبطوا، هبطوا للقريه، اي قريه كاينه حداكم، حدا البلاصه فين كانت بيت المقدس. قال لهم اي بلاصه تهبطوا غادي تلقاو هادشي اللي كاين، هاد العدس وهاد البصله والتخربيق هذا تلقاوه هنايا في الاسواق وفي القريه، وغادي تلقاوه تما. فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة. وصافي بحال قلتي طبع عليهم ذاك، بحال قلتي طيحوا على راسهم الذل والمسكنة، هو بحال قلتي الفقر وداك التقرزيز، بحال قلتي طبع عليهم داكشي. وباءوا بغضب من الله، وغضب عليهم الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله، حيت هما كانوا تيكفروا بالآيات ديال الله، القلب ديالهم مريض. ويقتلوننا، وكانوا حتى تيقتلوا شي انبياء حتى هما كان صيفطهم الله، داكشي كانوا معروفين انهم قتلوا بزاف ديال الانبياء بغير حق، بلا مبرر. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا ديما يعني تيتعداو، كانوا تيعصيو الله. هذا ما كان. يلا اللهم يسر. السلام عليكم.